السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إن شاء الله تكونوا بخير في صحة جيدة. اليوم جبت لكم وصفة سهلة خلاص، هي ال croquant. وال croquant هذا خدمته، يعني للأمانة خدمته واحدة طفيلة ولا une dame، المهم عندها قناة هي spéciale cuisine DZ، تقدروا تدخلوا عندها. وقالوا لها croquant تاعك مش مليح، croquant معجن. حطوا انا راح نجربه ونقول لكم عليه، رغم اني الوصفة شفتها عندها. هنا عندي ثلاثة بيضات، la vanille، كاس تاع زيت، نص كاس نفسه بعد سكر، عندي zeste de citron، هذا هو الزيت، هي ما حطتش zeste de citron، قرصة الملح و la levure والخميره 15 غرام والفرينه. هذا مكان. نبدا على بركة الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. كي قالت لي le croquant تاعي احضروا فيه، قلت لها دوكا والله كيما فضيت بعد الفيديو اول حاجة درتها قلت نجرب le croquant تاعها. voilà، ثلاثة بيضات، حطوا ديما القرصه تاع الملح تجيكم الحاجة بنينه. voilà، حطوا la vanille، voilà، وضربوا شوية برك، juste 5 دقائق، ونحطوا السكر، نحطوا نص كاس سكر. شتيو بنات، دركا واش نديرو؟ نحكمو مبشور الليمون، نضيف الزيت بنات بالتدريج، نخلطه في نفس الوقت نزيد. نضيف الفرينة تكون مصيرة. voilà، ثلاثة، أنا عيني ميزاني، ونحط الخميرة بنات، ودوك تشوفوا 15. أنا قاعدة نتبع في الوصفة كيما راهي، أنا مولفاش ندير 15، ما نكذبش، ندير هذيك كي تجهل كيس في 3 عظمات برك كترش. اش مشكل نجربوا الوصفة كيما دارتها بنات. دوك تخلطوا، دوك تشوفوا القوام. خلطوا صح بالمعرف ومن بعد باه نوليو. شوفوا بنات la pâte، شوف طرية خلاص، قولوا تتلاصق بالصوص تاعين وبالزيت. هذا مكان. شوفوا بنات راح ندير نص برك انايا كيما خدمت هي، والاخرى نديرها بوده normal. ندير لكم كيما خدمت طفيله، هذه نخليها نديرها بوده. نجيب la confiture ونجي. جبت la confiture بنات، شوفوا هكا نطرحوها بيديكم ولا بالقراص كيما تحبوا. واش راح نديرو؟ نجيبو la confiture، voilà، نطرحوها la confiture. هذا كاوكاو بنات، انا ما درتش كيما دارت هي، يا اخي هي دارت noix de coco، انا لا، انا درت هذا. ديرو شوف كما تشوفوا هاي مليحة. انا على مرة نحط لكم، شوف هو خفيف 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 خفيف. واش نقول لكم؟ voilà، واش نديرو؟ نجيبو ال plat تاعنا، تحطوا يديكم فيها شوية زيت. راهي تحرك la confiture. شوفوا بنات، هذا ما درتو la confiture من داخل ما والو، طرحتو برك، طرحتو. راح نديرو الدقيق. شوفوا بنات طابت، بصح انا ما نقلبو نقصو كيما هكا. نجيبو المنشاره، شوفوا خفيف خفيف خفيف، بصح لازم يطيب مقلب. هذه باه نتفاهموا دقيقة. شوفوا بنات لازم لا طاب من تحت، شوفوا طاب من تحت، الله الله. شوف شوف، بصح لازم نطيبوه منه. شوفوا بنات الله يبارك ال croquant، الله الله. شوفوا ثياب هايل. دوكا حنقص هذا اللي درتو صغير، هذا ما حشيتو ما والو، درتو simple. كيما موالفين voilà. جيبوهم هكا بنات وزيدوا دخلوهم واحد 10 minutes citronné، الله الله. voilà شوفوا الله يبارك، هذا simple ما درت له والو، وهذا درت له ب la confiture. وصفه اعتمدوها بنات، حاجة مليحة بزاف والله يعني، وما فيها والو، سهلة ماهله وخفيف ويتقرمش. بصحتكم، ربي يحفظكم، ربي يعلي شانكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شوفوا بنات ال croquant الله يبارك يسخف، شوفوا كيفها خفيف ويتقرمش. واش نقول لكم، voilà. خفيف يسخف، يعطيك الصحة. شوفوا هذيك la confiture زادت فيها النص، وهذا كيما قلت لكم درتو simple يهبل وسي. المهم.